بنتي دايره فضيحه واقفه في الباب ديال البالكون وكتغوت دايره فضيحه بوحدها. الغزالات السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. المهم كتشوفوني بنفس التيشيرت. مالكي؟ سيري تلعبي تما سيري. كتشوفوني بنفس التيشيرت حيت نفس الفيديو اللي صورت لكم ديال الروتيني الصباحي انا وبنتي. فكنكمل معكم الفيديو باش حيت هذاك الفيديو المهم كيف ما شفتوه باش ما بغيتش نصور نهار كامل، هذاك خليته روتيني الصباحي. فداك الشيء كتشوفوني بنفس التيشيرت ديال راجلي، راني مازال ما لبست حوايجي، قلت على ما نجمع الدار وديك الشيء عاد داك الساعه نحيد عليا هاد الحوايج. المهم البنات، رديت انا الماكله ديجا طيب قبل ما نبدا نصور لولدي حيت عاد غادي يجي من المدرسه باش يتغدى. المهم فاش نحط له دابا نوريكم هكا لقطات شنو درت لهم للغدا. دابا غادي نجمع الصالون فيت في حيت عندي صالون صراحه نقيقي، غير المهم نرتبو و جو باس ان كو داسبيراتور وصافي. يلا الغزالات ها نتوما معايا. المهم البنات شوفوا شنو دارت ليا بنتي، مشات خدات الصباغه وهرقات ليا هنايا. شوفوا كي ولات الطبله كلها صباغه. دابا غادي ناخذ دي سولفون وغادي نحاول نحيد هاد الصباغه نمسحها من هنا. الحمد لله راه كتزول، الحمد لله اللي هادي جاج ماشي خشب، حيت كون كان كنخشب وندير لها دي سولفون غتضيع. هاد السكوتش هذا هنايا البنات هادي عام ونص دابا، وي تقريبا عام ونص ولا عامين. المهم ملي بدات بنتي كتحبو كانت كتقيس هنايا وكتجبد ليا كاع داكشي اللي كاين لداخل، فمشيت شديتو بالسكوتش وبقى فيه هذاك السكوتش. اسمعوا بنتي دايره فضيحه، بقى فيه هذاك السكوتش وديما كنعكز. عرفتي راه دابا عرفتي راه من قبيله راه عليا شي 20 مينوت وانا فيه كنقلع وكنمسح بدي سولفون، حيت واخا حيدتو بقى لاصق هذيك لاكول ديال السكوتش. ف من حيت صباغه من هنا بدي سولفون جربت هو يتحيد، وانا دابا راني جالسه كنحيدو حيت صراحه سي با جولي افوار. وديما كنعكز عليها كنقول غياخذ ليا بزاف ديال الوقت والعكز. دابا هادي انا حيدتها خلاص كامله، شفتوا نقيتها كامله من داك السكوتش. دابا هي بسلامتها. واخا كنا كنديرو سكوتش كانت كتمشي وكتقلعو، واخا كنا كنشدوه كانت كتمشي كتقلعو. دونك سا ريان سيرفي سوف كو ما ديغولاسي هاد الباب ديال موبل تيلي. فوالا واخيرا دابا غادي نقي كاع فين كاين هاد لاكول ديال السكوتش نحيدها.
البنات انا رجعت عندكم. المهم بعد ما جا ولدي حطيت له الغدا ديالو. هنايا درت له بروكولي، درت الشوفلور، درت هذا الحوت، درته في الفران مع القزبور الثومه والحامض والابزار. درته وغطيته بالسلوف ماشي وي بالسلوفان، ودخلته الفران هذا يطيب شويه عليه، غير واحد 10 مينوت دخلته حيت هذا دغيا كيطيب. وهنايا درت الفول اللي بحال هكذا مع لي زاريكو، درتهم صوتي بالقزبور الثومه وديك الشيء. وهنايا المهم درت لولدي الطبسيل ديالو، او الطبسيل ديال الاميره هو هذا. tu vas faire miam miam ميلا c'est bien. allez tiens prends la fourchette, allez mange de rien mon cœur, tiens هذا mange de rien, bon appétit. الغزالات ديالي ها انا رجعت. المهم كيف ما شفتوا قبايله جمعت الدار وهديك الشيء. جا ولدي عطيتهم يتغدى هو واختو. المهم هذيك الغديوه اللي صوبت لهم راني صورتها لكم. المهم حيت ولدي كيقرا غير الصباح هاد لا سيمانه هادي اللي رجعوا فيها القرايه، حيت لو 4 جويي لي فاكونس. ما عرفت علاش عطاوهم هاد السيمانه، كون غير خلاوهم بصراحه حيت لي سيمانه كون غير خلاوهم جالسين في الدار. المهم حيت قاسمين لي زيكيب، هو في ليكيب ديال الصباح دونك غادي يبقى يقرا غير الصباح والعشيه عنده خاوي. فاش جاو المهم تغدى بقى كيلعبوا هو واختو. بعد نعسو يا البنات داروا لا سياست ولادي في الوقيته ديال لا سياست. واش كتخيلوا معايا ولا لا؟ انا ولادي ما عمرهم ما داروا لا سياست في الوقيته ديالهم. بعد ديك البجغوطه ديال بنتي حتى كدوز وقيته لا سياست عاد كدير هي لا سياست. ولدي ما عمره، ولدي راه مني كانت صافي، مني بدا لا ماتيرنيل وكان كيجلس في لا كونتين وديك الشيء ما كايناش. حتى في لا كونتين فاش كنا كنخليوه في لا كونتين كنت انا في المدرسه وديك الشيء كنقرا داك الساعه وهذا ما كانش كينعس. ما كانش كينعس في مني كيبقى زعما نهار كامل في المدرسه ما كانش كيدير لا سيست، كيبقى يلعب ولا كيرسم ولا كيدير لي زاكتيفيتي وديك الشيء. فاليوم ضحكاو عرفتي جا كلا بقى كيلعب شويه هو اختو ونعس. اميره بقات كتبجغط قلت لها tu veux faire dodo قالت لي لا. عطيتها لها تيتين تكيتها في بلاصتها ونعسات. ناري عرفتوا شنو راه غنبقى نفيقها كل نهار دابا في 8 الصباح. مني هكا انا حسبني غادي تفيق حيت هي من موالفه مني ما كتشبعش نعاس كتبقى غير تبكي فداك الشيء كنخليها تنعس حتى كتفيق على خاطرها. المهم دابا عجبني الحال الصراحه. عرفتوا شنو هي ناري ما نقولش لكم الراحه اللي انا فيها دابا ما نقولش لكم. المهم صوت الشعر شفتو والله الا الفيق بكري لا زوين حق الله العظيم. حتى انا غادي نبقى نتشجع دابا ونوض بكري حيت مازال ما خدامه كنقول حيت ما خدامه ما خداماش عندي باش نفيق بكري يمكن ما يدار اللهم شبع نعاس. بلوس انا كنقصار بالليل. المهم دابا غادي نبقى نفيق صراحه بكري. غادي ندير واحد البروغرام نفيق بكري ونبقى نعس بكري باش هكا النهار. شوفوا اليوم صورت جوج ديال الفيديوهات، صورت لا روتين ديالي انا وبنتي في الصباح وصورت فيديو عاوتاني اليوم. شوفوا حيت فقت بكري لقيت عندي الوقت بزاف، لقيت عندي الوقت ما نصور وما ندير وبزاف ديال الحاجات. المهم ساليت جمعت الدار وكلشي صوبت العشاء. شوفوا الحداقه عباد الله راني شنقول لكم والله العظيم. دابا فاش غادي يجي راجلي غادي يقول لي معايا شفتي غنقول له مني فقت مع ادم في 7 ونص لا بقيت كنفيق من 5 وانا كنفيق حتى درت 8 حيت كان هو غيدخل مع 9 ولدي. مني غنقول له فقت هكا يقول لي كتكذبي ما غيتيقش ما يتيقنيش. راه شتي دابا دارنا راه فايق. شوفوا هاد الفيديو غادي يقولوا ما يمكنش هذه فايقه في 8 الصباح. انا راه 8 الصباح راه غير الضروره كنفيق بكري غير الضروره زعما ما كاين ما يدار ولا ما عندي ما يدار ولا ما خداماش ولا فاش ساليت القرايه وديك الشيء صافي راه نعاس كنفيق حتى ما قالها لي طنطن راسي عاد كنوض. لا دابا صافي دابا وما حساش براسي عيانه زعما ومدقدقه بحال دابيتود ما عرفت. المهم اليوم داز مخير. غدا عاوتاني غادي نفيق عاوتاني نبقى نفيق مع ولدي وصافي ونبقى فايقه. نقدرش غالي شنو غادي ندير كيبقى لي النهار كامل. بغيت نخرج صراحه ولكن ملي شفتهم نعسوا قلت صافي وخليهم ينعسوا. دابا كتبان لي نمشي ندير واحد المسكوته ولكن خصني نعيط لماما باش تعطيني المقادير تعطيني المسكوته ديالها. المهم غادي نعيط لها باش تعطيني المقادير ديال المسكوته. وإلا جاوباتني الا جاوباتني راني غادي نوريكم طريقه المسكوته نشاركها معاكم. ما جاوباتنيش المهم ها نتوما معايا حتى نشوفوا هذا الفيديو فين غيوصل.
المهم البنات غادي نوجد دابا المسكوته. المهم غادي ماما عطاتني المقادير. هنايا عندي حامضه محكوكه، هنايا عندي كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، عندي 5 ديال البيضات حيت عندي طاوه شويه كبيره، غادي ندير معلقه ديال الفاني. المهم هنايا غادي نخوي هاد الكاس ديال الزيت في مولينكس وغادي نطحن كلشي وسنيده. ودابا غادي ندير البيضات. غادي ندير قبيصه ديال الملحه، وغادي ندير معلقه ديال ليكستري دو فاني، وغادي ندير واحد دانون ناتور. المهم الا كان عندكم دانون فاني او بنان او اللي كان ديروه. انا عندي هذا ناتور ودرت ليكستري ديال الفاني. وغادي نزيد هاد القشره ديال الحامض، غادي نطحن هادشي هذا كامل ونرجع عندكم. فوالا البنات، من بعد ما طحنت هذاك الخليط هنايا غنخويه هنا. ودابا غادي نبقى نزيد الطحين شويه بشويه ونخلط ونغربل. المهم باش ما تجيش ثقيله قاصحه زعما. المهم البنات الطحين ما نقدرش نعطيكم حتى انا ماما ما عطاتنيش المقادير ديال الطحين، قالت لي عيني ميزاني. المهم العجينه ما خصهاش تجي قاصحه، خاصها تبقى شويه ليكيد زعما. دونك داكشي علاش ما نقدرش نعطيكم المقادير ديال الطحين. واقيلا هكا مزيان والله ما عرفت واش هذه هي لا تيكستور زعما المسكوته ولا لا. خاصني نعيط لها نوريها لها. نزيدو شويه فوالا. جوبونس مزيانه دابا هكا. دابا قالت لي ندير الخماره. المهم انا نخلي هادي عندي فيها 15 غرام، قالت لي غنديرها كامله ونص بحال لا. قالت لي غادي ندير 2 ديال الخمارات. المهم الفران انا شعلته البنات على طومبيراتور بلاتي نقول لكم درت له 200 باش يسخن 200 درجه حراره 200. وفاش غادي نبغي ندير المسكوته غادي نقص، غادي نشعل الى تحت. فالطاوه دهنتها بالزيت والطحين درت عليها الطحين. بسم الله. فوالا البنات دابا غادي نحل الفران، غادي نديرها لداخل. المهم حيت هذا الفران كيطيب دغيا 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 فدرتو غير على 100. نعاود نتاكد. درتو غير 100، درتو حتى سخونه البنات مزيان وطفيت وشعلت غير لتحت
وغادي نخليها دابا بسم الله. فوالا درتو غير على 100 وغادي نخليها طيب حتى نحس بها طابت من التحت وعاد نشعل عليها الفوق باش تحمر. الغزاله ديالي المهم انا خرجت من الدار فقت بنتي كما قلت لكم شبعات نعاس. من بعد فاقت المهم جا راجلي. خرجنا كاملين كنجيو واحد البلايصه هنايا هي بعيده شويه على الدار كناخذوا الطوبيس. هي قريبه على الدار غير ما كنبغيوش ناخذوا زعما طوبيس باش على الرجل زعما كتجي واحد شويه يا ام تي بو د لا مارش. المهم كنجيو كاين واحد البارك هنايا اميره كتلعب فيه وكاين واحد المانيج تما وانا وخديت لها 32 تيكي باش تبقى تلعب فيه. لعبات فيه المره الاولى ومن بعد ما بقاتش بغات تلعبات هي كتشوف هذا البارك هذا كتبغي تجي تلعب فيه. المهم دابا انا جالسه انا واميره هنايا كتلعب. راجلي وادم مشاو يجيبوا لي قهوه من ماكدو فانا جالسه مع اميره هنايا وانا غادي نحط التليفون وندور نلعب معها واحد شويه مسكينه هي كدور كتشوف لي بيبي. المهم البنات فاش بدات كتلعب واحد شويه كدير لي ميام ميام زعما ماكدو زعما جيبيني الماكدو كتشد زعما يديها بجوج هكا وكدير لي ميام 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 زعما همبرغر ديال ماكدو وجبتها الماكدو. المهم هي جالسه كتاكل ومن بعد عاد نتحركوا ندير واحد شويه لي مانيج كم تعيا مع فقت بكري ونعسات ارتاحت درت لاسيست فخصني نعييها. شنو هادشي عندنا خاصني نعييها باش تنعس ليا عاوتاني بالليل. دونك فوالا حنايا مازالين هنايا حدا فين كاينه ماكدو وصافي الكبدات. المهم ها نتوما معايا دوزوا معايا هاد العشيه هادي بنات. ها هي دي المسكوته اللي صاوبت فريمون جات زوينه وجات هشيشه البنات. شوف كتجي مازال ما دقتهاش صراحه انا ندوقها دابا ونقول لكم. جات زوينه البنات وهشيشه فريمون طبا. فانا زوقتها دهنتها بالكونفيتور هذا و درت عليها الكوك والبيستاش من الفوق. فوالا هذه هي المسكيته اللي صوبت اليوم البنات فريمون جات زوينه. المهم انا قطعتها الطرف عاد فكرت انني ندهنها نزوقها بالكوك والبيستاش داكشي اش كتشوفوا هذا الطرف هذا ما مزوقش. المهم غادي ناكلو حيت كتعجبني صراحه مسكوته. نشدو هذا. المهم الغزالات صافي انا دخلت للدار. المهم كيف شفتوا المسكوته اللي صوب صراحه جات غزيوله جات مزيونه. المهم دخلنا البنات. المهم بدلت حوايجي لبست حوايج اللي كنت لابسه قبيله في الدار حين نجلس. دوشت لبنتي حيت ما بغاتش تخرج لنا من البارك ومني بغينا نخرجوها بزز منها مشات نعسات في الرمله تاع الصباط زعما قال لك البنت ونعسات لينا في الرمله. ففاش جيت كي دخلتها نيشان الحمام غسلت لها بغات الحليب دابا درت لها بيبغون. صراحه انا مازال ما تعشيت. انا شهوتي صراحه في حاجه واحده اخرى بداك الشيء اش ما تعشيت. عشيت ولدي حيت غدا غادي يقرا دونك خصو ينعس خصو يتعشى بكري باش ينعس بكري. تعشى راجلي. بنتي خلاص كلات ماكدو كلاتو معطل دونك ما غنعطيها حتى شي حاجه في العشاء. الا بغات تاكل غادي نعطيها واحد شويه ديال الخيار ومطيشه خلاص البيبغون ديالها ديال الحليب وصافي. فانا غادي نوض نصوب شنو غناكل
ونجمع الكوزينه عندي فيها شويه ديال المعينات. المهم رجعت هنايا باش نشد الفيديو هنايا الكبيدات، نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، ونتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم. ما تنساوش تابوناو في القناه، تخليو لايك باش تدعموا القناه، تخليو ليا تعليق، وبارطاجيو القناه علاش لا مع صحاباتكم خوتكم باش يعرفوا القناه. وانا كنقول لكم تهلاو ليا في راسكم الكبيدات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. بسلامه.